اللوبيا بالقديد يا اختي، ضربي لي على ديك المجبنه ديالها، كتجي واعرة على هذا الشكل هذا. خليكم معايا. صافي نمشيو لطريقه التحضير. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. غندير معكم ان شاء الله واحد اللوبيا بالمجبنه. ها هي رقدتها وغسلتها، بقيتها في الزقه في الماء وغسلتها. وهذه المجبنه ديال العيد، حتى هي راه كنت مصوباها وخازناها في الفريغو صافي، وبقيتها حتى هي مفزقه في الماء مع فيها الملح بزاف، بيتها باش ترقدات وتحيد ليا ديك الملحة باش ما تجينيش مالحة اللوبيا. صافي عندي البصله مشلضه ومطيشه محكوكه، صافي وعندي البزار، شوية تحميره، كمون، قزبر حبوب، سكينجبير، معلقه صغيرة ديال الملح، صافي والخرقوم. صافي وهذا القزبر حتى هو مقطعه، هذه مطيشه ديال الحك والثومه حمراء، صافي والزيت، زيت الرومية. هذه راه الثومه الحمراء. غندير شي واحد الطريقة ديال الثومه كتجي زوينة بهذه الطريقة هذه. كنشد واحد الكاس يكون كبير بحال هكا على هذا الشكل، كنضرب الكاس يكون هكا كبير وقاصح، كنشدها كنشقها هكا على هذا الشكل، كنفرشخها هكا على هذا الشكل هذا باش كتجي زوينة وكتطلق داك الجهد ديالها. صافي كنديرها غير مفرشخه هكا، تنشدها بشي كاس كبير وكنخبطها مزيان حتى صافي ملي كنفرشخها على هذا الشكل كنشدها كنقيها من الجليفات ديالها، كنحيد من هاد القشور هادو. بهاد الطريقة كتجي زوينة، ما كيمشيش ليها داك الجهد ديالها. دابا كنفرشخها هكا وكنرميها صينه. صافي ملي كطيب كنبقى نخلط فيها مزيان هكا اللوبيا، نبقى نحرك فيها، كتذوب ديك الثومه كتجي زوينة وكتعطي داك الجهد ديالها. صافي غنجيب الكوكوط. صافي جبت الكوكوط ديالي، غندير هاد اللوبيا راه هي مغسوله ومنقيه. كنجيب هاد المجبنه حتى هي راه مرقداها كي قلت لكم، فزقاها في الماء حتى حيدات منها ديك الملوحيه ديالها، بديت حتى انايا مفزقه. صافي غندير هاد البصله هادي اللي مشلضاها. صافي وهاد الربيع هذا قزبر تا هو مقطعه، هاد المطيشه هادي حتى هي راه طحناها. صافي كنخلطهم. كنجيب هاد العطريه ديالي، صافي غندير تقريبا واحد المعيلقه ديال الزيت الرومي، ما بغيتش نكثرو حيت عندي المجبنه، انا ما تنبغيش اللوبيا تجيني ميدمه بزاف. عندي هذيك المجبنه وهذيك الشحيمات هما ديال المجبنه غيتلقاو ليا ليدان بزاف، ما بغيتش نكثر الزيت. صافي غندير شوية تاع الزيت البلدية. صافي غنبقى نخلط فيها على هذا الشكل، وغندير فيها تقريبا حسب واحد المقره ديال الماء طايب، يكون طايب مزيان باش. هاد اللوبيا ديالنا ما كندير ليها الماء طيب، راها كطيب بالزربه، اما الا درتي لها البارد كتقصاح. صافي، كنخلطها هكا على هاد الشكل وندير فيها المويه طايبه سخونة مزيان. صافي، كنسدها، كنخليها طيب مزيان حتى كتذوب ليا هاد المطيشه والبصله، تيبقاو يتشحروا. صافي، هذا هو الماء اللي طيبته، طاب مزيان. عاد درتو باش ملي كنديروه على اللوبيا ديالنا هكا وعلى هاد الشكل دغيا كطيب، كيكون الماء طيب مزيان. اللوبيا ديالنا هي طابت. تجي مزيانه وزوينه، تجي معلكه بداك المجبنه اللي درت فيها، كتجي واعرة على هاد المجبنه هادي خاثره. صافي، انا غنحط اللوبيا ديالي هنا، نحطها جات معيلكه. خاسرة واقفة بديك المريقه ديالها. كتجي واحد اللوبيا بهاد المجبنه هادي كتطلق واحد المذاق ما نعاودش لكم المتبعين، واعر. صافي، وهذا هنايا عندي هنايا داك الفلفله مزيودات مرقداها الصغيرة. كاش اللوبيا كتبغي الحار، دير مرقداها. صافي، هنايا راه مرقداها، كنحط معها واحد الزويته ديالها. شوفوا ليا الزيت كي تيجي ديال الحار، مرقداها في زويته بلديه. مع خبيز اللوبيا، مع خبيز ديال الدار، راه كتجي واعرة. خبيز تا هو سخون تبارك الله، راه كيجي محلول. كتجي مضيعة. بسم الله، كتجي واحد المذاق ما نعاودش لكم عليه. مع داك المجبنه كتجي هكا طالقه هاد ليدام هذا. صافي، وهذا هو اللوبيا، هذا هو الشكل ديالها النهائي. راه كتجي واقفة في داك ليدام ديالها، كتجي طيبة حبه حبه، ما كتجيش معجنه ما والو. انا كيف ما شفتوني ما شحرتها ما والو، direct كبيت عليها الماء الطيب. دابا الا درتوه البارد راه كتشد لينا الطياب وكتعجن.